جولتنا اليوم من مدينة التاريخ والعراقة، من مدينة الخانات، من رابع أكبر مدينة بتركيا. جولتنا اليوم حتكون من مدينة بورصة. هذه خريطة تركيا. بورصة تقع شمال غرب هضبة الأناضول، جنوب اسطنبول. رحلتنا راح تبدي من اسطنبول بالسيارة، وحنعبر بحر مرمرة عن طريق جسر عثمان غازي المعلق، مرورا بيالوفا، ومن ثم الوصول إلى بورصة. يستغرق الطريق ساعة و45 دقيقة. مدينة بورصة مدينة قديمة بنيت أسفل جبل أولودا على شكل شريط ممتد على طول الجبل، والمدينة ليست بعيدة عن جنوب بحر مرمرة. وهذه صورة أقرب للمدينة، حيث نرى وسط المدينة القديم، واللي هو هدفنا بهذه الرحلة. وحنشوف جمال منظر الجبل خلف هذه المدينة العريقة. وممكن الذهاب إلى بورصة عن طريق الباصات اللي تنطلق من أي محطة رئيسية، وكذلك عن طريق البحر، حيث توجد عبارات تنطلق من أمينونو، والتفاصيل حتكون موجودة بصندوق الوصف. طريق اسطنبول بورصة بعد عبور الجسر طريق جدا جميل بين التلال الخضراء، وتوجد أنفاق تخترق مقاطع من الجبال، وهذا الشيء أدى إلى اختصار الكثير من الوقت. بدأنا بالاقتراب من المدينة، وهذا هو الاستاد أو ملعب بورصة الرياضي، واللي صاير مثل ما تشوفون على شكل تمساح. احنا الآن بمدينة بورصة متجهين إلى مركز المدينة القديم، ولاحظوا كيف بدأت البيوت تتغير والشوارع تضيق، وبدأت تظهر البيوت ذات الطراز المعماري القديم، ومباني تاريخية جدا جميلة. احنا الآن بقلب المدينة القديمة النابض بالحياة. هذا هو الأوتيل اللي راح نبقى به، اسمه إيبك يولو. حجزناه من hotels.com. هذا المكان شفنا آراء الناس طبعا بالموقع، وكلهم متحوا به، فاحنا اللي هسه بس دخلنا بيه شفنا المكان. باشر نعطيكم رأينا أكثر ونشوف وجبة الفطور شلونها. طبعا هذا إعلان مو مدفوع الثمن، بدنا نقول لكم إنه احنا حجزنا بهذا المكان. أي شيء نعرضه أو نقوله هو رأينا الشخصي وبكل أمانة. الغرفة احنا اخذناها مزدوجة. هذه اول غرفة النفرين، يعني مال الاشخاص اثنين كابل. هنا عندنا المكان يعني قديم وصاير بمركز المدينة، حتى تشوفون المكان هو اصلا تاريخي، فحتى البناء يعني باقي مثل ما هو. هذا هو دولاب الملابس، حاطين حتى سجادة بيه للصلاة،
حاطين خزنة. هاي هنا الثلاجة الميز تواليت، وهنا التلفزيون، وحاطين اكيد تكييف همينه لان هنا الجو بورصة شوية بحرارة. هذه هي الغرفة الثانية مال الأطفال مثل ما تشوفوها. المكان صاير ما أعرف شلون هاي تنفتح البردة، ما أعرف شلون بس هنا لا تبين. هاي هسه احنا هذا الشارع هذا يؤدي إلى المنطقة الشعبية أو السوق المركزي اللي صاير بوسط بورصة. هذا هو الحمام. الأرضية بقى، شوف الأرضية، هاي الأرضية القديمة. هنا حتى البوري مسوي بهالشكل هذا. هذا هو الممر، وهنا صايرة الغرف. طبعا هو حسب ما قال صاحب الفندق انه هو كان خان، بس يعني بصراحة المكان غاية بالروعة. تكلفة السكن بهذا الكوناك او الهان او شو يسموه فندق، احنا اخذنا 3 ليالي حنقعد بيه، وغرفة طبعا مزدوجة للاطفال، وانه كلفت 1400 ليرة. طبعا السعر هذا يفرق طبعا من فترة إلى فترة وحسب الموسم، سياحي أو لا، شتاء أو صيف. كل هذه الأمور تأثرت أكيد على السعر مال تأجير الغرفة. طبعا إحنا هسه بلش عندنا الموسم السياحي أو الصيفي ابتداء من اليوم، فالأسعار بدأت ترتفع بكل مكان، فاحتمال يمكن هو هذا أقصى شيء توصل أسعار الغرف هنا أو تأجيرها. هاي شنو؟ يعني ليش يعني احنا هاي إلنا الغرفة ماخذيها ننام هنا بالممر؟ ها؟ ايش بيك؟ مو هاي وسخة القاع. ماما قومي هناك بالغرفة. يا أكل وتي والله بس همك هم الأكل، خبلتنا الطريق كله. قومي قومي. جوعانة زين تحملي، كنا احنا جواعة، كلتنا احنا جواعة. هسه نطلع للسوق. هسه احنا نزلنا للسوق القديم او المركز القديم مال المدينة، كلها مطاعم وورشات مال عمل، ويبيعون شغلات مثلا اجهزة كهربائية. قعدنا هسه بمطعم لانه صار وقت الغداء وميتين جوع على الاخر. قعدنا بهذا المطعم. اكثر شيء مشهور بمدينة بورصة يسوون البيدلي كفتة، عبارة عن كفتة ويعني أسفلها أو بالقاعدة يخلون خبز يقطعوه، يستخدمون خبز البيدة، وبعدين يحطون عليه صوص وياه لبن، ويجيبون طرشي ويجيبون وياها هذا الفلفل الحار وصلصات. يعني اليوم راح ناكل أكل بورصي فخلينا نشوف إن شاء الله، سننتظر الأكل ونقول لكم إذا طيب أو لا. جتي البيدلي كفتة، طبعا كلش طيبة. هي موجودة حتى باسطنبول من عندها، بس هنا شكلها أكثر شيء مشهورة لأن كل المطاعم كاتبين أول شيء البيدلي كفتة. كلش طيبة، مسويها مثل ما قلت لكم بالصوص الأحمر. كل سهل، هذا صوص مع طماطة ومعجون ويا بهارات، ويحطون اللبن، وبعدين الكفتة يحطوها على الشواية، وأكيد الفلفل والطماطة، وهاي تشوبان سلطة. فكلش طيبة. اللحمة بعدين اخذها يونس تجنن. شوف الخفية مالتها بشكل خفيفة وطيبة. تقولون ايش تخوطين؟ حياة الشكر موجود. هو صح اني اشرب الشاي بدون شكر، تعودت عليه، بس لزوم الصورة حتى تطلع حلوة. احلى شيء هنا بتركيا انه نفس طباعنا، احنا بعد ما ناكل الاكل لازم نشرب شاي. احنا هذا احلى شيء، العادات نفسها تتشابه. صحيح الشاي هو مو نفس طعم الشاي السيلاني احنا اللي نشربه بالدول العربية، بس ما يمنع انه نشربه ورا الاكل. بنى مدينة بورصة الروماني بروسياس وسماها بمدينة بروسا، وأصبحت بورصة أول عاصمة للدولة العثمانية بعد السيطرة عليها سنة 1326.
أما أورهان غازي فهو مؤسس مدينة بورصة الثاني بعد بروسياس، والذي جعل من مدينة بورصة صرح للعمارة الإسلامية وأهم مراكز التجارة في العالم. واستمرت المدينة بالنمو والازدهار طوال القرن الرابع عشر، لكن بعد أن سيطر العثمانيين على مدينة أدرنة واللي تقع غرب القسطنطينية، جعلوا من أدرنة هي العاصمة الجديدة سنة 1363. ولكن وعلى الرغم من هذا احتفظت بورصة بمكانتها الروحية والتجارية. خليني أعزمك على كباب. أدري روح شلبت. والله شلون كباب كله دهن. ما عندك خوان. عبرنا الشارع من منطقة كايهان اللي قعدنا بيها وكان بيها المطعم، اجينا على الشارع المقابله او المنطقة المقابلة موجود بيها سوق اسمه اوكتشار. في دقيقة اشوف اسمه اوكتشولار اوكتشولار تشكرا. هذا السوق هسه حنروح نفوت نشوف شنو بيه. خليكم ويانا، حروح على الاطفال لان عبناهم ما حدهم. تعالوا. هذا واحدة من الخانات اللي موجودة بداخل السوق. المكان مجددين مثل ما تشوفون، يعطين مادة جديدة بس هو خان قديم. مسوين مثل مكان للصناعات الحرفية أو اليدوية، تشوفون خاط، خياطة. اشتهرت مدينة بورصة في زمن الدولة العثمانية بصناعة المنسوجات والحرير، وكانت بورصة هي المحطة النهائية لطريق الحرير الذي كان يبدأ من الصين وينتهي في بورصة، حيث كانت بورصة مركز تجاري وملتقى للتجار. وهذا يفسر سبب وجود الكثير من الخانات والتي تكون بالعادة مرتبطة أساميها بالمنتجات اللي يتم بيعها بهذه الخانات. والآن تعتبر مدينة بورصة واحدة من أهم المراكز الصناعية في تركيا. في السنوات الأخيرة زاد عدد سكان مدينة بورصة، ومعها زاد عدد المصانع والمشاغل، وزادت الحاجة إلى الأيدي العاملة، وبسبب وجود مصانع تقنية مثل مصانع السيارات ومصانع الترام والقطارات وغيرها من الصناعات، اتبعت تركيا سياسة قريبة من سياسة الصين في التركيز على ما يسمى بالكليات التقنية، وهذه الكليات تخرج بما يعرف بالعمال المهرة. وهذا من منطلق لو أن الكل درست طب وصيدلة أو هندسة، من سيقوم بالعمل وتشغيل كل هذه المصانع. الخانات هنا بصورة عامة مستغلين الساحة مالتها أو الباحة الخارجية، مسويها كافيهات، مسويها مطاعم، بها محلات. بس من تصعدون بالطابق الأعلى تشوفون حوالي مثل هاي الغرف اللي هي مال الخان، مستغليها مأجريها الناس يسوون بها مثلا يشتغلون بالخياطة أو بمختلف الصناعات. حتى أكو هنا واحد صايغ يشتغل كورشة عمل موجودة.
هنا مشهورين بهنا بمدينة بورصة انه يسوون حلو اسمه بادات هرمس. بغداد، والهرمة هو التمر، وتعرفون يعني هنا التمر ما كثير موجود، فنادر الوجود نادر الوجود، حلوة هاي زين قليل، فلهذا يسوون مثل هذا الحلو، مسوين من السميد وبداخله عبالك بجوز هند، لانه حاطين فوقه مثل جوز هند، وحتى يقولوا لكم اذا تريدون شربت بنكهه الجوز الهند. طبعا احنا طلبناه بهالشكل هذا، بس هو حلو طبعا تشربوه او تاكلوه ويا القهوه. كلش طيب، كلش طيب، ما تتخيلون ايش قد طيب طعمه. يعني طعمه هو مو يعني داطلي، فشي يشبهه بس بعد اطيب. الداطلي شوي يصير ثقيل، هذا كلش حبيناه، ما اعرف يمكن لان اسمه حلو بغداد. فهسه راح ناكله ويا القهوه. طبعا يطوه حتى اكراميه هذا ويا القهوه، احنا طلبنا القهوه وجتنا هاي اكراميه. من الشغلات اللي يتميزون بها الناس بمدينه بورصه حسب ما سمعنا، طبعا احنا بالبدايه اول شيء انه هم الشعب جدا متسامح، لطيفين، ودودين، كان هذا بس هيك احنا سامعين عنه. بس بعدين من جينا الى مدينه بورصه، ومن خلال يعني ما تعاملنا ويا الناس، كثير من الناس تعاملنا وياهم، فعلا يعني حسيناهم انه هم يختلفون حتى عن الناس اللي شفناهم بمدينه اسطنبول او بغير مدن موجوده بتركيا. جدا لطيفين، وفعلا هاي الصفه يشتهرون بها. طبعا ليش هم هيجي؟ يقولون السبب انه بورصه استقبلت كثير من المهجرين والمهاجرين من الشركس، من الارمن، من التتر، من دول البلقان، فهذا السبب خلاهم انه يختلطون بكثير من القوميات، من الديانات. دائما هذه الامور تخلي الانسان يكون متسامح، يحب الغير على الرغم من اختلاف اديانهم وقومياتهم. للاسف خلصنا، طلعنا من الخان، راجعين نصور مره ثانيه. القعده ترد الروح، الواحد ما يهله يطلع. أنا حاليا هسه واقفة عند واحد من أبرز معالم مدينة بورصة، واللي هو العلو جامي أو جامع العلو. جامع غاية بالروعة، عمره أكثر من 600 سنة. خليكم ويانا، راح نفوت جوا ونشوف الجامع من الداخل. الجامع حقيقة عبارة عن تحفة من الخط العربي، مكتوبة آيات القرآن الكريم بخط يعني بديع يعني فتشي. الآيات أو اللوحات اللي مخطوطة بها الجامع مستخدمين أكثر شيء خط الثلث، وهو واحد من أصعب أنواع الخطوط اللي ممكن الواحد يتعلمها ويكتبها. طبعا بعض الآيات موجود بها خط الثلث ومدموج معها الخط الكوفي، مثل الآية اللي موجودة فوق. طبعا واو، هاي هنا كثير يتباركون بهذا الحرف الأتراك، يرمز إلى الجنين ببطن أمه، إنه بعد يكون صافي نقي، فتشوفون هذا الحرف يتباركون به. الخط اللي بالأخضر هو الخط الكوفي. شوفوا هاي يعني شلون يعني الأناقة باختيار الألوان، الأسود مع الأخضر الزيتوني الذهبي، يعني فن ولا أروع، يعني جميل بشكل. شوف هاي الآية الكبيرة، والله من ورائهم محيط، ايش قد حلوة. فداك أبي وأمي يا رسول الله، ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيبي. واحدة من الأشياء جدا حلوة هنا بتركيا، يهتمون بالخط العربي بشكل جدا كبير. أي واحد يحب يتعلم يخط أو يتعلم الخط العربي يقدر يروح على أستاذ خط عربي يكون مجاز يتعلم عنده. طبعا الموضوع ياخذ وقت طويل، ممكن 4 سنين ممكن ياخذ، ولو يحصل على الشهادة أو ما يحصلها. طبعا هذا الشيء يعتمد على مدى استمرارية هذا الشخص، على كثرة الاستمرار بالكتابة. حتى قتيبة، طبعا أنا يمكن تقولون من تعرفون هالمعلومات، قتيبة يعني دخل
مثل معهد او مو معهد، عند استاذ هو مجاز، فبقى عنده سنتين. طبعا يجي دائما يكتب يكتب يكتب، ايش قد حاول. طبعا هي فادته بس ما قدر يكمل الصراحه، لان تحتاج لها وقت، يحتاج لها تفرغ، ويحتاج لها صبر. حتى انه اتذكر واحده من الامثال اللي كان يقولها الهياء الاستاذ، يقول له التكرار احسن ولو كان يوسكسن، يعني قصدهم انه التكرار افضل حتى لو كان 180 مره. هذا ايضا هم خط التعليق. خلوني احذركم حزوره، كم واو مكتوبه بهذه اللوحه؟ اكتبوا لي بالتعليقات وخلينا نشوف منو الاجابه الصحيحه. اللي يميز هذا الجامع غير انه هو جدا كبير، مو مثل بقيه الجوامع الموجوده بتركيا، صحيح بها ارتفاع عالي بس مساحتها صغيره كمكان للصلاه. هذا الجامع ب 20 قبه، اذا تلاحظون كيف متداخله واحده بصف الثاني، منطي هذا الجمال المعماري الحلو. يابا صباح الخير. صباحنا اليوم غير شكل، صباح كله روائح المعجنات والبورق. هنا ببورصة طبعا يعني عندهم البورق والبوتشا والمعجنات فد شي، يعني احنا باسطنبول ضاحكين علينا واحنا مكيفين عندنا بورق طيب، هنا مستوى ثاني، يعني تاكلوه هو وبارد طيب. صدفت وكانت في الشيء هذا طبعا اول شيء ضجنا احنا منه انه الفطور بالفندق ما كان يعني بالمستوى المطلوب الصراحه، كل شيء زين بالفندق كل زين، الشغله الوحيده كان الفطور يعني مو بالمستوى. فلهذا اليوم قررنا من بعد ما بالصدفه ضقنا بورق بالشارع ابو عربانه دا يبيعه، يخبل وكنا بارد، قلنا شلون العد حار. كان نجي يم واحد هنا محل يسوي هذا البورق، هذا اللي يسموه هنا ذراع، يعني شلون يسوي مثل اللي يسموه الكول بوريه، يصير بالبطاطس اللي هي البوتيتا والجبن او تقدرون باللحم، وهذا هنا الصور بوريه يعني مستوى ثاني. بس شوفوا البوتشا، هاي بوتشا احنا باسطنبول اللي ناكلها يعطونا اياها معجنه ويسووها بالمارغرين، هذا الزبد النباتي. هنا يعني مكانكم خالي، ضروري وان شاء الله يطلع بالفندق اذا تقعدون ويطلع الريوق مو زين تاكلون من هذا من حسن حظنا. البورق ينزل هيجي هلهل هلهل. اليشيل جامي واحد من الاماكن اللي كلش حلو انه تزوروها بمدينه بورصه. الجامع غايه بالروعه، طبعا هاي من برا احنا ما شفناها لسه من جوا، تعالوا ويانا خلينا نشوفه.
هذا المكان واحد من الأماكن الموجودة بالمنطقة اليشيل جامع، يقدمون بها أكل للمحتاجين وللفقراء. تقريبا حسب ما كاتبين أنه 1200 شخص يطعمون من الناس المحتاجة. هذه هي البناية اللي يقدمون بها الأكل والصدقات اللي موجودة طبعا وتنظمها بلدية بورصة، وحتى حاطين هسه لافتة باعتبار أنه هسه راح يقرب العيد، عيد الأضحى، فاللي عندهم أضحيات وما عندهم مثلا أقرباء أو ناس ينطوهم فيجون هنا يعني يقدموها للناس المحتاجة. طبعا ما تتخيلون شنو المنظر، الناس كلها هسه أشوفها جايين وشايلين وياهم الأكل، يعني احساس العطاء في الشيء يعني لا يوصف، يعني ماكو احلى منه. طبعا تنظمه البلديه هذا الشيء، يعني كنا احنا نساهم به، انه هذا احلى شيء، انه احنا صح ننطي ضرائب، مرات الواحد يضوج، بس بالنهايه تروح لهذول الناس من نشوفهم بعيننا غير احساس. هذه هي روحيه الاسلام، هذه هي بورصه الناس اللي بيها حقيقه. يعني اسال الرجال، استاذ هو طلع مدرس بالمدرسه، فقلنا له شنو هنا احلى شيء ببورصه؟ قال الناس والطبيعه اكيد والمي مالتها طبعا، وهذا اكيد يعزز الاسلام لما نكون مسلمين ومتخلقين باخلاق الاسلام الحقيقيه، اخلاق القران والنبي عليه افضل الصلاه والسلام، اكيد راح تصير بينا هذه الطباع الحلوة ونتسم بيها. وعلى ذكر المساعدات، من بعد ما شفنا هذا المكان اللي يساعدون به الناس، تذكرت طبعا دا اذكر نفسي اول شيء، واحنا قتيبة دائما هذا الشيء نتذكره، انه ما ننسى الناس المحتاجه. وكنتوا تعرفون قبل فتره صارت هاي الحرب على فلسطين وعلى غزه، صار بها دمار جدا كبير، طبعا غير الخسائر والارواح اللي راحت. صحيح خلصت، بس المعاناه مستمره بعدها، خسائر ماديه، الناس تضررت، بعدهم يعانون، فلازم ما ننساهم ونساعدهم باللي نقدر عليه. طبعا أنا لقيت مواقع إغاثية تساعد الناس وأهلنا في فلسطين وبغزة باللي طبعا نقدر عليه. المواقع مالتهم حتكون موجودة بصندوق الوصف، اللي يقدر يساعد فجزاء ألف خير، وإن شاء الله يا رب تكون هاي بميزان حسناتكم. واحد من اشهر معالم مدينه بورصه، واللي هو العلو جامي، اي جامع العلو. شنو شربت مسويه من الدوت او التوت، هنا يسموه دوت، احنا نسميه توت.